وآثارها المباركة. هذا جهود مباركة ولا بد أن يكونوا، لأن إذا يوجد عندنا هذه الخزانة فيمكن أن نحتفظ إسلامنا وديننا وثقافتنا، وكذلك بقية الأمور المهمة التي تتعلق بالدين السماوي وبالإسلام المحمدي. إنه شيء كتير حلو وكتير بيهتموا عشان عيد الغدير، وإن شاء الله هيك بضلوا على هذا الثبات وبيقدموا أكتر من هيك وفرجوا الثقافة اللي عنا أنه هو القرآن، أهم شيء هو القرآن. وإن شاء الله الله بيثبتنا عليه ويتأمير مؤمنين. إن شاء الله بنعاد عليكم بخير البركة ظهور صاحب العصر والزمان. آمين. والله يفرح قلب الشيعة. مع اختتام تغطيتنا في معرض المصاحف النفيسة، تتجلى قيمة الإرث الإسلامي في أبهى صورة، حدث يجسد عمق الانتماء للقرآن الكريم ونهج أمير المؤمنين عليه السلام في رحاب عيد الغدير. هبة علي، نجف 24.